نكملوا l'histologie تاع لو تيوب سيمينيفير. تفهمنا بلي لو تيوب سيمينيفير هاولي كيفاش يكون. هذا ستان شيما برك درتو باليد. عندنا مع الاول في التيوب يكونوا كاينين دي سيلول نسميهم لي سيلول دو لا فيتري. سي لي سيلول سي ان ايبيثيليوم بافيمونتو. يجي هو الاول هنايا في هذا لو شيما تاعي اللي سماوه ممبران بازال اللي هما لي سيلول دو لا فيتري. دوك نزيدهم سيلول دو لا فيتري. موراهم نلقاو لي سيلول دو لا لينيي جيرميناتيف. هذه هي لا لينيي جيرميناتيف وهادوما لي سبرماتوغوني وما يكونوا مع الاول. نلقاو quelques cellules particulières كيما هاد لا سيلول دي سيرتولي اللي سي سيلول نوريسيير وتخلص من لي ديشي وكامل واللي با فريمون ديليميتي. هاد لي ليميت درناهم هكذا برك. وهذا لو نوايو تاعها يجي فريمون تريانغولار ما يبانش مليح تريانغولار. بون هذايا ليستولوجي تاع لو تيوب سيمينيفير. نروحو هنايا في لو تيوب سيمينيفير نلقاو ان اسباس. انا خرجنا من لو تيوب هاي باغ اكزومبل لو نوايو سيرتولي نخرجو نلقاو ان اسباس انترستيسيال نصيبو نلقاو ان جور سبيسيفيك دي سيلول اللي هما لي سيلول دو سيرت لي سيلول دو ليديك باردون. نلقاو لي سيلول دو ليديك. ماشي كاع هادوما لي سيلول دو ليديك. هادوما اللي خليتهم سون سيل سون نوايو هما لي سي دي فيبروبلاست. علاش؟ باسكو هذا كاع سي ان تيسو كونجونكتيف ميم هدايا. وهادوما اللي بالنوايو سي دي سيلول دو ليديك. وهنا درنا قدامهم ان فيسو سانغان. على بالنا اون سي توس بلي لا سيلول دو ليديك elle est spécialisée dans la synthèse des testostérone. Synthèse testostérone. نكملو. هاد التستوستيرون qu'elle va le déverser dans le vaisseau sanguin اللي راح يفا ستيمولي لا سبرماتوجينيز. هادي كامل نكملو. دوك نكملو ليستولوجي. دونك فهمنا ليستولوجي تاع لي تيوب سيمينيفير. هامليك ليستولوجي تاع هادوما. نروحو ليستولوجي تاع مور تيوب سيمينيفير. عندنا تيوب دروا. ليستولوجي تاع التيوب دروا دونك تو سامبلومون لو تيوب دروا سي الطول تاعهم 1 à 2 متر pardon, c'est millimètres. C'est un épithélium cubique simple. هذا مكان. ويجي الاخر بالموازاة. نورمالمون هاد الحاجة تيقولها باللي هادي سي لا لوميير. هنا جينا لا لوميير. نزيد نرسم الاخر بالموازاة باش تفهموا باللي هكا يجي لو تيوب. هادو سي باغاي وهنا سي لا لوميير. هذا باغ اكزومبل سي ان تيوب دروا. نروحو مور تيوب دروا كاين الغاتيستيس. واش قلنا على الغاتيستيس؟ سي ان ريزو دو كاناليكول سيري. سي دي بتي كانو تري سيري. هاوليك لو غاتيستيس. سي ان ريزو دو كاناليكول تري سيري. وكي نديرو تكبير ناخدو اون سيلول. سي اون سيلول ابلاتي اللي فيها دي ميكرو فيلوزيتي. 3 عندنا لي كانو افيرون. هاد الكانال افيرون. هاد لي كانو افيرون نروح نشوفو ليستولوجي تاعهم. واش فيهم؟ كاين 3 couche de cellules. Là, هادوما les cellules basales وهادوما les cellules hautes وهادو les cellules اللي فيهم les microvillosités. Donc ils sont en forme d'hélice, c'est vrai, ils sont formés en forme d'hélice. كاين quelques planches polycopiées en embryologie ملاح تقدروا تشوفوهم. Donc ils sont de forme d'hélice. كاين 3 parties de cellules. وعندنا l'épidédyme ولا les canaux épidédymaires اللي هما هادوما. نشوفوا ليستولوجي تاعهم. يكونوا de 5 à 7 متر. une forme pelotonnée ولا هكذا مخلطه. كي نديرو تكبير ان زوم كوم سا نشوفوا هاد لا فورم دو سيلول. سي دي سيلول بريزماتيك اللي فيهم دي ستيريوسيل. سي ستيريوسيل وهادوما سي لي نوايو. كاين حاجه فيهم سبيسيال. هاد لي سيلول تاع ليبيديديم فيهم اون musculeuse. سي دي فيبر musculeuses lisses. فيبر musculaire lisse باردون. ونسميوه ان اندوثيليوم فاسكولير. il est richement vascularisé. معناتها ليبيديديم تكون عنده قدره تاع التقلص والتمدد بهاد لا musculeuse lisse.
Donc هاد les cellules يكونوا فيهم les stéréocyles, ils sont aussi riches en organites. Ils confirment بزاف les organites.